فاروق العزيز الغالي، واش رايك في شبيبة القبائل هذا العام؟ شبيبة حتى نقولوا هذا العام خلاص ندو كلش، تحب هذه. ان شاء الله باذن الله. لا، الحمد لله راهي مليحة، العام اللي فات déjà كملت مليحة، خلاص normalement دوكا تشد عبا كي دير cinquième، طريق طويلة. طويلة وك رايح كدا، الله الله، طريق تاع سويسرا وكذا هكذا، JSK هكذا شغل سويسرا. زعيم. راهم حاكمينها مدخلين بها l'Italie معك la France. ان شاء الله. لا، انا نشوفوا recrutement وكذا يخلوه، بصح لازم انتم توقفوا. ان شاء الله انا معاها، والله غير انا معاها. JSK c'est ال public ديالها يكذب عليك، parce que كاع رحنا بالقايد، راح فلان راح هذا راح. صح والله غير صح. انتوما راس المال لازم توقفوا parce que ان شاء الله. دوكا هادو العوام الاخرين ال football في الجزائر ولا la rue هي تجيري. صح. ما يخلو entraîneur tranquille، ما يخلو président tranquille، ما يخلو joueur tranquille. صح. لازم بكري ما احنا ما عشناش، c'est pour ça دوكا وقتنا انت بالك ما لحقت شوية ولا اللي شوية. قبل ما كانش supporter يجي نهار الماتش يشري ticket ديالو ما يعرف فاروق وين كان. حنا دوكا هاو فاروق راح كان في اسبانيا وعلاش ما جاش؟ non، يوقفوا مع l'équipe. ان شاء الله. عندهم staff، il faut pas ديروا pression parce que la pression بزاف ماشي مليحة، soit على ال joueur ولا على la direction. non، supporters كملنا لا شت راح شت quelques matchs الاخرين، c'était un plaisir، public merveilleux، les familles، le terrain، les joueurs ولات لهم هذيك la joie. Classe deuxième c'est pas donné parce que presque le même groupe اللي كانوا كدايا، certes y avait un changement d'entraîneur وكذا، mais ما نساوش كانت واش مد عبد الحق بن شيخه اللي جاز هو على الفريق pendant 6 mois، parce que équipe ما تقدرش في 3 شهور زعما قال طاح الواحد، كان travail، c'était le déclic وهذا زيمباور بانت اللمسة ديالو cette année. ان شاء الله faut pas trop de pression. انا نشوفوا باللي واسمهم راهم يخدموا la direction parce que l'entraîneur c'est lui qui a demandé les postes اللي لازم له. الحمد لله دوك le premier كي يقول لك هذا recrutement الاول تاع محيوز c'était valeur sûre، le reste l'Africain داك كانيت normalement في واش شفنا يبان منه يا في يقعد l'ossature وكذا. ان شاء الله نعاودو نشوفوا le grand بوعاليه parce que c'est un joueur اللي يستاهل يكون بالك ما في الفريق الوطني، وانا suis sûr بلي اللاعب هذا ان شاء الله هذا العام مع la Champions League وكاع واش راهو داير على الفريق. ان شاء الله bonne saison. ان شاء الله. وحنا نتمناو الفريق هذا parce que هذا الفريق بدلنا وكذايا، نتمناو غير الخير و on est toujours derrière من البعيد. ربي يحفظك. نحبوا JSK parce que كان ما نحبوا JSK بالك ما بلاد هذه la vidéo ما ديرهاش معاك. بارك الله فيك. انسان واحد parce que ما نقدرش نرفزها وما نحبش، comme جيتني من الباب تاع الفريق ما نقدرش نقول لك لا لا. بارك الله فيك. يا خويا ان شاء الله parce que انا نروح ان شاء الله premier match نكونوا تما ونشوفوا bon match، وحنا ما نحسدوش، حنا ماذا بينا génération تجي دير خير منا وما خير normal parce que يستاهلوا، كاين des gens اللي يستاهلوا parce que اخرتها يفرح ال public. ربي يحفظك فاروق وبارك الله فيكم. كما قال لكم الزعيم خوتي، هذا العام كرم بسقالي الله فيري بالقفالي يطيح في المقله يتنقلها. السلام عليكم.